अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जो सबक आपने सुनाया वो माशाल्लाह आपको याद था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ाल रब्बुस्समावाति वल अर्दि वमा बैनहुमा इन कुन्तुम मूक़िनीन। क़ाल लिमन हौलहु अला तस्तमिऊन। क़ाल रब्बुकुम व रब्बु आबाइकुमुल अव्वलीन। क़ाल इन्न रसूलकुमुल्लज़ी उर्सिल इलैकुम लमजनून। क़ाल रब्बुल मशरिक़ि वल मग़रिबि वमा बैनहुमा इन कुन्तुम ताक़िलून। क़ाल लئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين। قال أولو جئتك بشيء مبين قال فأت به إن كنت من الصادقين فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون قالوا أرجه وأخاه وابعث في المدائن حاشرين يأتوك بكل سحار عليم فجمع السحرة لميقات يوم معلوم وقيل للناس هل أنتم مجتمعون لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين فلما جاء السحرة قالوا لفرعون أئن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين قال نعم وإنكم إذا لمن المقربين قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون।